Mwah! رمضان مبارك. مرحبا، شلونكم؟ اخباركم؟ يا رب تكونون بخير. شلون رمضان وياكم؟ شلون هالاجواء الرمضانية؟ طبعا الفيديو اليوم راح نضحك اني وياكم، يعني ضحك Pro Max. تابعوا الفيديو للنهاية لان اكو شغلة كلش راح تضحككم، فبسرعة حطوا like وخلونا نبلش بالفيديو. Okay, let's go. حلوة، بس لو كثرت شوي. اسكت اسكت، صيامك كله نوم، انت وفرعون جنب بعض كذا في جهنم. لو بعد يقيم لي الاكل جلالة السلطان. هذا ابد ما فشل مرة يضحكني، وانتو هماتين ضحكتوا ضحكتوا ها. طب يلا بقى اتكل على الله عشان الليلة دي تعدي على خير. فعلا ما اعرف اللي يشربون شاي او ورا الفطور او ورا الاكل شنو يحسون. اني من اعداء الشاي، مع احترامي للي يشربون شاي. مظاهر، لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب كلا، لا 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 نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ركز عزيزي المشاهد على الحركات هاي، عودين هو تعبان. انتو هم عندكم شخص هيج؟ شوفوا لي هالفيديو. هذا شي بسيط من الفيديو، كملوا للنهاية. هسه تعرفون برمضان صرتوا شيوخة، مو؟ صرتوا شيوخة على ضحى، مو صح؟ بعدها أنا ايش وقت قايل لك إنه أني أستمر بالحجاب؟ بس ضحى موجودة بهذا الكوكب، مو صح؟ ورا رمضان كلامك شلون راح يتغير؟ أحبكم بس ابعدوا عن هذني الأشياء، okay؟ اطلبوا من عندي غير شخصيات نرسمها، أما هذني ما أجاوب عليها، عذروني، لأنه يجون علي يغلطون علي. أحس أكو شي غريب أو أكو شي غلط، أحس إنه أكو شي غلط بالفيديو. تعرفون إنه هي ردودها جامدة، يعني أكثر ردودها على الأسئلة تافهة، يعني تفاهة full، يعني شكو سؤال تافه، يعني إنه ما لازم أني أجاوب، ما لازم أرد، لا ترد هي وبفيديو وطويل، متخيلين؟ زائدا تحسون تصويرها ورسمها وهواي أمور غصب عنها. يا ريت تغيرين أسلوبك، إنه بالفيديوهات ما تكونين جامدة. أولا أنا بدي أنصحك، okay؟ وإنتي حلوة. اغسلي مواعين الفطور ولا تقولي ليش. مواعين الفطور اغسليهن ولا تقولي ليش. حاضر. المواعين مال الفطور، اغسلي مواعين الفطور ولا تقولي ليش. افتهمنا يا أخي، أهم شي ما نقول ليش. مش الساعة يبدأ الامتحان؟ أعتقد 12:30 توقف. شنو قريتي انتي؟ مو كلش. Oh my God. صدق كذب زنوبة، عمي ابقي على البثوث والتيك توك أحسن لك. ها؟ أحكي؟ خليني ساكتة أحسن. ايه هسه شوف الثلاجة. مفاجأة ما توقعتني، صح؟ جابك يا مجنونة. جابني الشوق لأني أحبك. استغفر الله، هاي شلون بالله؟ تراني موجودة وعزيزي المشاهد موجود، شوي استحي. أوف يمه فديتك. يعني انت كم ساعة صار لك هنا يعني بس قولي؟ تقريبا 8 7 ساعات. يعني لهالدرجة يعني الحب قاتل يعني؟ توني يعني ذا بنية تلقى هيك واحد حلو شخصية ومعضل. أوه آسفة، أوبس آسفة. أربيك. امك ما عرفت تربيك، انا اربيك، اطلعك رجال. أريد أغلط بس الدنيا رمضان، خاف حسناتي تطير. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. يا لندن، علامة وكيف حاله؟ من هو غيره في البشر؟ صوته وحشني، ما وحشته ما طرى. ضحكت لولا؟ أنا أول ما شفت هذا الفيديو هيجي خربت من الضحك وقلت لازم أضحككم وياي. اللي كلامك صراحة حلو دوخني، ما قد سمعت بحياتي. يا زينة، معاها حس الأغاني عنها وعني أجمل. طيب، هنا احمد يسال، يقول: انا طالب جامعي واصوم، لكن بالدوام ويانا اكو سافرات وبنات يخلن مكياج وطالع شعرهن. زين، انا شلون بصيامي بهالحاله؟ يعني مشكله. نعم ابوي، انتم ما تفكونا من هاي السوالف. تريد تصوم حياك الله، ما تريد تصوم توكل، لا تظل تطلع لي اعذار وتطلع لي سوالف. والله انا صايم وهنا مفرعات، شلون ابوي نروح نحبس خلق الله على مودك؟ تعال نخلي لبسنا بوشيات ونضم كلب تانكيات. حميد صايم، صايم عمار بن ياسر. شنو لك؟ بنية مفرعة يمك بقرباك مقلبتك تعترف بيك، ايش مالك انت ابوي؟ طب خذ محاضرتك وتوكل وولي، لا تطلع لي سوالف. والله انا صايم وهي مفرعه وشلون بيه؟ شنو باستك؟ شو بقتك؟ قدت قميصك من دبر يا يوسف الصديق؟ شلون هذول عايشين بالخارج؟ شلون بينا انه؟ هذا الفيديو عمره ما فشل انه يضحكني، كل ما اشوفه لازم اضحك، يعني لازم اضحك وبس. اتمنى استمتعتوا بالفيديو، like واشتراك و comment حلو مثلكم. اشوفكم في فيديو جديد، bye.